السلام عليكم الاخوان، اجيو نشوفوا هاد الطريقة هادي باش غيصاوب لنا هاد المبدع هذا. اشنو غادي يصاوب لنا من هاد اللعيبات هادو؟ تيجيب هاد اللعيبات هادو، وحده حمراء وحده صفراء. كيجيب واحد القالب كيطراسي كما كتشوفوا معنا، كيطراسي طراسيه، وتيجيب مقص وتيقطع، اولا غيجيب واحد اللعيبة دايرة بحال المربوع باش كيخدموا الكباصه بحال هكاك، وتيقطع، تيدير دوك التقيبات اللي تيكونوا في من كيدخل ديك السمطه. انتم كتشوفوا، تابعوا الطريقة رائعة ورائعة جدا باش كيخدم هاد الفنان هذا او هاد المبدع هذا. تيجيب السميطات هادو كيحرقهم باش ما يبقاوش يزيدو، وتي يحاول انه يدخل لهم واحد اللعيبة لداخل بهذاك المخيط، وما عرفت شنو هذاك، واش مخيط ولا شنو هذاك ما عرفت. المهم غادي نشوفو يدخل دابا هذاك بلاصتو، كل حاجة كتدخل بلاصتها، داكشي تاع الميت ديال بصح. شوف شنو غادي يصاوب لنا في الاخير. تيجي واحد اللعيبة بحال الرونديل كيضربها كيلصقها تما، زيد عاوتاني كيدير ليها الكولا، لصق، ضرب، جيب القالب ديرو تما، ارى ليا اللعيبات، ما كاين غير لصق وقطع وزيدها بالخير. عاوتاني القالب الاخر في الجهة الاخرى، قطع اللعيبات، لصق، داكشي معبور ومقاد. دابا غادي يجيب واحد الرشوار غادي يقطع داك، حل واحد السنيقه، ما عرفت، واحد العلبة فيها الكولا، واقيلا الكولا باش كيخدموا صحاب الخرازه اللي كيميتو. يجيب واحد الشيء كيقطعها، تيدير الكولا من التحت، زيد يجيب واحد القلب باللون الكحل كيحكو بديك الشيته الحرشه، دير ليه عاوتاني تا هو الكولا وتيحطو. تيجيب عاوتاني داك اللون، اللعيبة الاخرى بالصفر، الاولى بداك اللون ديال يعني الوردي ولا ما عرفت شنو داك اللون، وكيجيب هذاك اللعيبة بالصفر تيحطهم عاوتاني تما. جيب طرونشوار قطع داكشي، كيكون مقطع مقاد وزوين. هانتوما شفتو، وتابعوا من النتيجة كيفاش غادي يخرج لنا هاد المبدع هذا، هاد المشايات ولا الصندارات ولا الصندارة ديال الصبع، سموها ما شئتم. زيد دابا جيد ركب هذاك الشيء، كيركب هذيك على هذيك وكيضربها في البريصه، كترجع داك الشيء رائع ورائع جدا. وكيمشي للمرحلة الاخيرة هي ديال ال finition. نتوما شوفوا الطريقة باش كيفينيها، كيفينيها بطريقة رائعة ورائعة جدا. غير باش تفينيها ما صعيبة صعيبة، خص تكون معلم ديال بصح كما تنقولوا، خاصك تكون معلم ديال بصح باش دير الطريقة. شوفوا طريقه رائعة باش كيفيني. المهم الاخوان، كي جاكم هادشي، هاد المبدع هذا، الى عجبكم الفيديو خليو لنا شي تعليق وبارطاجيوه معنا فضلا وليس امرا. انتم غتشوفوا الشكل الاخير، داكشي رائع ورائع جدا. تحياتنا لكم، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي.